شربين الرجل الفوق ماس زيد. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معي اليوم في جولة في الطبيعة مع الأصدقاء. Hola, muy buenas. Buenos días, 9 euros por favor. Gracias. Buen día. Igualmente, adiós. هنا كتخلص 9 الأورو باش تدخل. تخلص 9 الأورو على الطوموبيل. شحال ما كان معاك ديال الناس. اهلا. وي درتهم دير ولاد الصغير رقيقين خليها تشعل تشعل مزيان. زيد العافيه محمد. تشعل مزيان. حطها الفوق. حطها ليه هكذا. يلا دابا عاد دير لا بلاصه قبل ما تحرق. هكذا. دير عويده محمد. دير العود هذا خوضه عادي نشوفوا
فاخر فوق منك العواد. ديال الفاخر فوق منك العواد، دير شي فاخرات. ديال الشجره. ما كاينش بحال الطبيعه، والله. الله. كاين واحد البلاصه اخرى ثاني فيها بحال هكا. هذا الشيء تاع الحرام. صاي سلمية ليو الزعتر والنعناع. نديرو على الجين باش ما يتحرقش. هذاك شي ايام انا من كتبها بقيت حتى الشهر وليت ايام جوج انت اللي بليتي بالكره. ايام ديال باش كان عزيز عليه خالو. صافي بقى عاقل عليا دابا صافي. وشكون اللي دورك عليا؟ الشباب هذا دابا تشوف احسن لحظه هي شرفنا عواجين. هذا خويا هذيك ديال ها هو رقيق هاك حتى البوشه لا الحرشه حتى حتى هشام لا انا عزيز عليه الحرشه. خلينا نمشي عليك كنطو في سانتا سوزانا ودير الدجاج وكذا مزيان مزيان. يجي مع البطاطا يجي مع اي حاجه. شويه الملحه فوالا نو سي كاين شي ملحه الا درتي له هكاك غادي يجي خصك تشد. غادي في القضبان. واش تا خصو يجي مقطع شي طيب. كاين القضبان ديال العواد. راه كاينين جيبوا القضبان نديروهم نيشان. اللي غادي يبقى ندير وقت فهمتي. ما عندكش شي كاس صغيره هذيك. طب هادي راه ماشي بزاف بزاف. شي راه وحده انت. هادي القضبان ديال العواد شي القضبان جيب الخطوه ديال هاك بوشاك هاك تما سير خليها تجيبهم خليها تتعلم تجيبهم اجي لنا. حنا خصنا نشوفوا العيالات هادي خلينا نخرجوهم من الكوزينه. تقلب عليهم وتجيبهم راه هادي يمكن على هذا الحساب تدخلوا نتوما وخلينا محمد وغلط واخويا انتما درتوه شنو غلط ولا رقاق؟ شنو بغيتي انت غلط ولا رقاق؟ شي كثار لان كبده وحده فهمتيني. والله عورتني هشام حيد القابل حيد. هاي بدات فينا هاي عندك تحرقه؟ راني عاد مضيعه وجايه. اما الضياء راه غيحيد لك صبعك الله يستر خلينا الله يرحم بوك. صافي دير هي اللي انا راه واحد الشحال الناس حطهم دلدلهم على هذا. قطعي لي انا ما ديرش بزاف محمد راه باقي اللحم. باش يطلب لنا فهمتيني. حتى هذاك صافي دار دابا خصكم تاكلوا ما حد سخون. وياكل اللي ما تاكلش فيها من بعد ها 4
انت دير لي وانا نعمر صافي. هذاك اخويا شريت لي هذا. ها شوفي ديري راه محدة باقي خالص. انا قلت لها مبينه لي عطيني الشحمه. هما نفطر. يلا زين يلا. كليتها. بغيتي تاكل الشحمه كولها. بيتي خضرا واش 4 انت حماق. 4 جوج 3. واخا دابا الشحمه كتولي ولا لا تخصيش العافيه. نص ما خصنيش انا. كيف قال لك غادي يعمروا يعمروا بقاش يجيو. خلي بداك نشوف واش نو اي معلم الجناب اللي باقي ما طالوش. دابا غادي نحطو الدلاعة تبرد. هنا الماء بارد غنخليوها واحد الساعة هنايا غتبرد. خلي ابو السير لا لا فيها مص بيضة 6 كيلو. شنو نشرب بهم راه هذا حريقه خضر حريق ولا حريق اذا خليت ندير ماما الحوايج حاره. ودابا شي واحد عريان ديرها ليه هو تيشط حجر يبقى يحط في اللحم. كورها شويه شويه. صايب بوسه واحد لك بغيتي تغسلها تما ما غادا تهطى. لوها كتبع ما بغيو يجبدوها. تخيل دابا داها الماء وهشام غادي تابعها تيجابد. لا في المقصاد تبع هادو طف سالم. هو راه دايروا لك على هذا الشيء هذا. يا في الحقيقه هذه دير فيها الحريره ديال الدار دير فيها الحريره. خليهم يقابلوا. حكيم سير خطينا سير. البلاطو ديالك حط مشي حط هزاه. يلا صبر اللحم.
شتيه تعيشها باش كلشي كي واش ودابا غنشربها حتى هي ديالي ياك ونعرف واش تقد تشربوا ولا لا. اتاي صحراوي واه مزيان هاز زيد يلا شبر الفوق ماس زيد ماس زيد فين ماشي؟ زيد يا محمد هاكا بوشتي. هاك إيه. هاك عطي البنت بلا عبر هاك